نشرب من بيرك يا راوي العطشان، يبرى من الضرار ويشفيه ربنا. يا فضل يا عمارة تلمسان، سيدي بومدين يا فارس الجنة، يا مول الجامع والصومعة وآذان، في كل منبر والخطاب لم يقنع. يا عمارة تلمسان، سيدي بومدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله نلقاكم فيديو تاعي في احسن الاحوال. اللي شاف الفيديو تاعي وما شاف فيديوهات الاخرين، نقول لكم صحة عيدكم. اليوم نهار ثالث تاع العيد، جبت لكم وصفه تذوب في الفم. اللي ما عندهاش papier cuisson، ما عندهاش les caisses هذوك les sacs cuisson، ما عندهاش هنايا، طيبيه زبدة غير في الكوكوط، ولا قطرة تاع الماء ولا فتاته تاع الزيت، والو والو والو، ويطيب الزبدة ويجيك تحسبيه محمر في الكوشة ولا فوق الجمر. هنا جبت اللحم تاعي، تبغي ديري له غير الملح، انايا زدت له هنايا الكاري تاع الشواء والكاري تاع الشاورما. هادو اختياريين، اللي ما عندهاش تقد تستغنى عليهم ودير غير الملح. هذا ما كان ها درت لهم تاع الكاري تاع الشواء ودرت الكاري تاع الشاورما ودرتهم في الكوكوطه و ça y est، والملح هذا ما كان. اللي ما عندهاش دير غير الملح وديرهم في الكوكوطه تاعك. كاين astuce هنايا، كي تديريها في الكوكوطه تنقصي لها à peine على نقصي نقصي نقصي، ça y est الدرجة التالية تاعها. شوفي في الكوكوطه تستفيهم، ديريهم تحطيهم في الكوكوط. انتيا اش عندك تبغي ديري هذا اللحم، انا درت الفم تاع اللحم شوية مليح، واللي تبغي دير غير ضلوع دير ضلوع، دبر راسك، كل واحد اختياري. هاد الصوالح يولي زبده، ما تامنيش راسك، امنيش راسك. هنا وتغلقي عليها في الكوكوطه و ça y est. بعد ما تغلقي كوكوتك وديري الصفاره تاعك، ما ديري لا زيت ما ديري ما ديري والو، لا شحم لا والو. هذه اللي ما عندها، اللي شوية فيها شوية شحم، واللي ما عندهاش شوفوا تخليها ساعه، تحليها تلقيها كيما هكاك، تشوفوا تلقاها طالقه كاع هذاك الماء، طالقاته طالقه، اللحم يطلق الماء تاعه. انايا هنايا غير vérifiيته وعاود غلقت عليه ورجعته. راكم تشوفوا هنا مازال ما طابش مليح، راك تشوفوا الماء هو يطلق الماء تاعه ويطيب فيه، ما تتقلقوا عليه ما والو. الشهية غير تنقصي له، لازم تنقصي له، غادي لا parce que لا قويتي له ينشف. شوفوا زدت خليته انايا، خليته قريب 45، سما دالي انا ساعة و45 دقيقه، واللي اللحم تاعها كبير وكاع يدير حتى ساعتين، ساعتين وشويه، تنقصي له الغاز وتخلي دار شوية طلق ديك la sauce الشابة وكاع، واللحم راكم تشوفوا فيه طايب. تامنوا ريسانكم، شهيتكم في الجنه. الزبدة لا زبده، كنت دايرة حبات نتاع الفحم شعلتهم في النار، درتهم في papier aluminium ودرتهم مع الجنب تاعه وغلقت كوكوطه غير هكا في شوية وخليتها. هذه هنايا المحبي الرائحة تاع الجمار والفحم وكاع، هذه ديريها كيما هكا، تجي كيما اللي تجي الريحة تاعها كيما اللي مشوي الخبز، ما تبلعيهاش كاع مليح مليح parce que يطفى، خلي لها شوية تاع الاكسجين. ايا وديري الاخر، هذه هي. من بعد تخليه واحد ربع ساعة ولا تشوفوا الريحة تاعه تولي تحسبي شويتي على جمر. وهذه la sauce تاعه، انا قليت شوية بطاطا رافقتها معاه، تنجمي ترافقيها مع بطاطا sautée ولا لوبيا sautée، كاش هكا خضروات و ça y est. هذه هي، انا رافقتها مع شوية تاع بطاطا، قطعتها شوية كبيرة وقليتها بالزعفران ودرت معها حبه بصله كبيرة. هذه هي النتيجة تاعه النهائيه. جربوه وردوا عليا الخبر، على بالي متاكدة 100% باللي يعجبكم. تهلاو في رواحكم وتبقوا على خير، لقينا في ساعة الخير ان شاء الله. باي باي.